هو باش نطلوا على قاوم يوسفي من معناه كبارات متاعنا اللي هو مريض برشا وربي يشفيه. جينا باش معناه هو في المستشفى وجينا باش نطلوا عليه ونكرموه، لانه الناس هذوما عطاو لتونس، حروا هالبلاد هذيا، واحنا مازلنا مناش قاعدين نحطوهم في المستوى اللي هو مفروض انه نحطوه فيهم ولا فوق روسنا، لانه هما اللي خلاو هالبلاد هذيا تتمتع بسيادتها. وان شاء الله ربي يشفيه، وان شاء الله نوصلوا نعملوا تكريم لجميع العائلات اللي ناضلت من اجل الحريه في هالبلاد هذيا. فما برشا ايضا من المقاومين اللي باش نخموا باش نعملوا لهم حفل تكريم خاص بهم، خاطر كلهم كبارات وكلهم ربي يطول في عمرهم، لكن نحن ما نعرفوش الحياه كيفاش باش يعني وقتاش باش عبد يفقد الحياه وربي يطول في عمرهم مره اخرى. ناويين انه نرجعوا لقابس ونعملوا حفل تكريم جماعي لهالمقاومين اللي هالجهه ذي غنيه برشا بهم، واعطت الكثير طاقات من المناضلين اللي هما يشرفوا تونس الكل.